الكسكسي حاجة صعيبة برشا et surtout بالعلوش. اباي bon، هذه الفكرة اللي كنت واخدتها قبل وقت اللي ما كنتش مغرومه بالكوجينه، الى ان تغرمت بالكوجينه وليت نعرف اللي الكسكسي حاجة من اسهل les recettes. donc لهنا كيما شفتوا حضرت الزهومه متاعي، فوحتها ملح، فلفل اكحل، فلفل احمر، حطيت لها طماطم معجون وهريسه وشوية زيت زيتونه وخليتها ترتاح de côté. وحضرت زيت الكسكسي متاعي، بثبثته بالزيت وشوية ماء، ولهنا حطيت ماء يسخن. par la suite حطيت فيه الزهومه متاعي وحطيت معها شوية خضره، وحطيت فوقها الكسكسي يتفور. entre-temps لهنا حضرت الحمص والزبيب متاعي. لهنا هز التفويره الاولى الكسكسي، سقيته بالصوص متاعو وقليت له قرينات فلفل، le temps هو هكا شرب هكا الصوص والجو هذاك. وتوا عملت dressage متاعي وحطيت هكا الحمص والزبيب والبطاطا والسنيريا وشوية قرينات فلفل اخضر مقليين وشوية عظم مصموت. وشوفوا لي هكا البنه، نودكم ولا نشهيكم. وشفتوا كيفاش الكسكسي راهو من اسهل les recettes، غير شحنا كنا فاهمين الكوجينه بالغلط.